بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ومرحبا بكم عندنا هنا في المتجر الثاني والرسمي ديال فريقنا نهضة بركان. بالنسبة للناس اللي كتسول على المتجر ديالنا واللي كانت كتستنى تنتظر افتتاح المتجر، فافتتحناه اليوم. بالنسبة للناس اللي كتسول على المحل ديالنا، فهو متواجد بشارع الدرب قرب تحليلات بن عادل. فمرحبا بكم، مرحبا بالجاليه المغربية والبركانيه المقيمه بالخارج. يعني عندنا في المتجر الرسمي الخاص بفريقنا نهضة بركان، ويعني غتلقاو عندنا هنايا جميع اللوازم الخاصة بفريقنا نهضة بركان، les maillots، les survêts، اي حاجة كتسولوا عليها ان شاء الله غتلقاوها هنا عندنا في المحل. من هذا المنبر كنشكروا شركة بانك سبورت للالبسه الرياضية اللي كتوفر جميع المستلزمات الرياضية لفريقنا نهضة بركان ولا الجماهير البركانيه من جميع الفئات، الصغرى الكبرى. فكنشكروها بزاف، كنشكروا على الجودة اللي كيقدموها لنا والاثمنه مناسبة جد مناسبة كتقدمها لكم الشركة والعموم. فنرحبوا بكم هنا عندنا وشكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. مرحبا بكم في المحل الثاني ديال فريق نهضة بركان. ان شاء الله بحول الله نتمنوا التوفيق للفريق ديالنا الغالي، غالي نهضة بركان. اما كما كتشوفوا الملابس متوفرة للصغير الكبير باثمنه جد مناسبه، les maillots، les jaquettes، les survêts، كلشي موجود، les jaquettes. الحمد لله الشركه نتاع البنك سبور وفرت لنا جميع الالبسة الرياضية تاع الفريق ديالنا الغالي، وهذا واحد الخير كثير نحمدوا عليه الله، ونتمناو التوفيق ان شاء الله لهذه الشركة والفريق ديالنا، وان شاء الله كلشي راه مزيان الحمد لله.